بالنسبة للناس اللي كيسولونا واش كاين شي عرض في نهاية السنه، كاينه باقات السخاوه وبثمن جد جد مناسب. وباقات السخاوه كتكون من كيلو عسل ديال الزعتر، كيلو عسل ديال الدغموس، زائد كيلو عسل ديال السدر. هاد الباقه هادي كيجي معها كيلو ديال املو باللوز واركان والعسل اللي مطحونين بالطريقة اللي تقليديه. وإلا خديتو باقه السخاوه، تعاونية كلون الفلاحية كتعطي لكم ثلاثة ديال الهدايا: عسل ديال كوكتيل ديال الشهده، زائد نص كيلو ديال املو بكاوكاو باش نيت تعرفوا الفرق بين املو ديال اللوز واملو ديال الكاوكاو، زائد الكسكس الخماسي. هاد الباقه هادي كتبقى لكم غير ب 600 درهم، الدفع عند التوصيل، وراه غادي توصلك الطلبة بالدار فابور. معلومة مهمة بزاف، اللي بغى يطلب الباقه ديال السخاوه راه خصو يطلب غير في الموقع الرسمي ديالنا ولا الارقام اللي كتبان لكم في الشاشه. اي رقم او جهة اخرى راه ما كتعنيناش بتاتا. تعاونية كروم راه ماشي مسؤولة على اي طلب خارج الموقع ديالنا او الارقام اللي ظاهرين لكم في الشاشه. ومن باب الشفافية، الا وصلك ال pack ما عليك الا تحل وتشوف السلعة ديالك مزيان عاد تخلص. وبطبيعة الحال راه من حقك الا ما عجبكش المنتج تردو النيشان مع ال livreur بلا اي التزام. هذا الشيء كامل راه مشروح في الموقع ديالنا، وراه حنا دائما راه الاشارة ديالكم والاستماع للاراء ديالكم. اي واش كتسناو؟ سارعوا للطلب، راه العرض راه محدود، ومرحبا بكم.